السلام عليكم خوتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير على خير ان شاء الله، وعواشركم مبروكه باش ما تمنيتو ان شاء الله يا ربي، وطول العمر. اللي مريض الله يشافيه، واللي بقى والله يجعل فيه البركه، واللي بغى شي حاجة يا ربي الله يتسهل عليه في هاد العواشر يا مولانا يا كريم، واللي بغى شي خدمة الله يسهل عليه، واللي يتمنى شي حاجة والله يحققها ليه في هاد العواشر يا ربي وفي هاد الشهر المبارك. وتنشكركم وتنشكر المتابعة ديالكم وتنشكر التعاليق ديالكم وكاع اللي دخل عندي في الفيديو ديالي وكيتابعني، وتنشكر الناس جدادين وتنشكر القدامين اللي دخل عندي كاملين. مرحبا بكم، الف مرحبا اخوتي. وتنشكر الناس خارج ارض الوطن وداخل ارض الوطن، وتتقول لكم مهما الزموريه كنبغيكم بزاف وكنحماق عليكم وخليكم معايا. هنايا البنات في البانيو كما كتشوفوا هنا، وغندير الدجاج. بسم الله على بركة الله. خاصني نشرملو البنات هو الاول، رقاطو بالملح مزيان. المهم درت الدجاج، غندير هنايا الكمون والسودانيه، معلقه كبيرة يا البنات. هانتوما كنور ديال السمن حتى هو كيعطي واحد النكهة غزاله. كنور ديال السمن البنات. هنايا تحميره نص معلقه، هنايا البزار، العرق البلدي. زدنا لكم بهذا العرق البلدي والتحميره ياك. شكنجبير. هنايا البنات الملحة، وراه صبتو بالملحه والحامض، ولكن غنزيدها شوية الرويز ديال المعلقة يا البنات. هنايا البنات غندير واحد المعلقة ديال الخل باش كيخليني انا اللحم هشيش، كيجينا هشيش. هانتوما عامرة مزيان معلقه ديال الخل، وما نساوش واحد الرويس ديال السمن الحار البنات. درت السمن، درت هانت المعلقة ديال السمن الحار، ودرت كنور ديال السمن الحار هو هذا. هنايا البنات غادي نضيف الزيت البلدية، هنايا غادي ندير القزبر والمعدنوس. يعني البنات غنشد دابا هاد العناصر مزيان، نشرملوهم مزيان مزيان، غتدخلوا العطريه مزيان، وغادي نردوه في الجنب، وغادي ندوز عاوتاني ان شاء الله الخضرة باش غادي ندربها. وهاد العطريه اللي غتبقى ليا في هاد البانيو غادا نرد فيها الخضرة كما كتشوفوا معايا. هانتوما يا البنات نقرب دابا الخضرة ونولي نرجع معكم. نخليه دابا يترقد شوية في داك الخل وفي داك العطريه. هنايا البنات ما كنديرش انا الثومه ما كنستعملهاش في الدجاج. هنايا في الطاوه انا كنستعملها في الحوت، لان درنا كنورة السمن ودرنا السمن الحار ومغسول بالحامض وداك الشيء، راه ما يحتاجش ندير فيه الثومه كما كتشوفوا معايا. نردو في الجنب. هنايا البنات بعد ما قررت الخضرة كما كتشوفوا معايا، قررت هنايا البصله والفلفله كما كتشوفوا معايا، وهنايا البصله عفوا. هنايا البنات قررت البصله والفلفله، هنايا مطيشه والبطاطا قررتها بهاد السمنة هذا، شفتوا درتها رقيق باش يدخلها الطيب دغيا صافي. وقررت هنايا الحامض. غنجيب الطاوه ديالي وغنجيب الدجاج غنحطو غير في هاد الجنب هذا. وليت رجعت معكم كما كتشوفوا معايا هنايا البنات. وليت رجعت معكم، مشيت للسوق تقضيت. تصوروا شريت واحد 2 كيلو ديال البصل الخضاري وعبرته بهاد الورد ديالو، هاد الورقة ديال البصله الخضاريه. البنات غتعرفوا المفيد ديالو، زوينه، انا كنفضلها على البصله المكركبه. هانتوما كما كتشوفوا معايا غسلتها مزيان وحطيتها في البانيو وخويت عليه الماء تا ولا رطب داك التراب اللي فيه، عاد وليت غسلتهم. تبارك الله، شوف كي جاو. غنشدهم، حيدتهم هاد الورد هذا، غنشدهم البنات. نقول لكم اش غندير بهاد البصله هذا الخضاريه. هانتوما كتشوفوا غنقردوه مزيان، من بعد غادي نقول لكم اش غندير به. غادي نجبدو، غادي نشاركها معكم. بسم الله على بركة الله، غادي نقردو هنايا البنات. جبت القصريه بهذه الطريقة هذا، لان البصله الخضاريه راها كثيره. كاين اللي كيشري البصله الخضاريه وتنشوف فيهم تيحيدوا هذا الورد وتيلوحوه. لا بالعكس، عائلة كنتو ما عرفتوش اش غديروا به، راه هو عنده. ونقول لكم البنات، تصوروا الا درتو معاه الخبز ديال الشحمه كيفاش كيطلع من داك الشيء الرفيع، كاع ما تحتاجوا البصله المكركبه، ما تحتاجوهاش في المسمن ديال الشحمه. ديروا بصله خضاريه وفكروني عليه. ها انتم العيالات، بعد ما ساليت دابا البصله ديالي قربتو كامل كما كتشوفوا بهذه الطريقة هذه. ها انتم شوفوا تبارك الله. علاش حنا هذا الورد ديال هاد البصله الخضاريه تبارك الله ورطيلي وزوين، علاش غادا نضيعوه؟ علاش غادا نلوحوه؟ علاش؟ ها انتم شفتوا، كنتمنى يبان لكم. وغنشدوها البنات، غنديروها غير في الميكا، غنديروها البنات في السوبيره. ولكن شتي السوبيره ملي كنديروها في المجمد كي كتولي، ملي كنبغيو نهزو شي حاجة كنلقاوها جامده. اما الميكا راه واخا تتكرم كتجبدي كضربيها بشي حاجة وكتهزي داك الطريف اللي بغيتي. غنديرو في هاد الميكا كامل. انا راه الربيع ملي كنقربو حتى هو كنديروه نفس المشكل في البلاستيك، لانه واخا كنديروه في المجمد كما قلت لكم، وسمحوا لي عاودت لكم عاوتاني السؤال، وهو ملي كنبغيو نديرو شي حاجة تنلقاوها قاصحة السوبيره. ها نتوما شفتوا بهاد الطريقة ملي كنجبدو تنلقاه كرم، راه كنشدو كنورك عليه غير بهاد الطريقة هادي، صافي دغيا كيتفرتت. كناخذ داك القياس اللي بغيت، كنخشي يدي وكناخذ القياس اللي بغيت بهاد الطريقة هادي وصافي. هانتوما يا البنات دابا الطاوه ديالي فين موجودة هي هذه، والعصير اللي صرت قدامكم هو هذا كما كتشوفوا جا خاطر وزوين. ايوا صافي دابا المغرب راها ودن، غنحط لهم ان شاء الله غيفطروا. وبنتي راه نصبت شوية ديال اللحم بالبرقوق مرات التراويح عاد غيحطوه. هنا حطيت لهم شوية ديال الكرموس، شوية ديال البريوات، شوية ديال التمر. ايوا الطاوه كما كتشوفوا البنات هي هذه موجودة. نتمنى تفطروا بالصحة والراحة وطول العمر ان شاء الله. والسلام عليكم، وسمحوا لي معكم من الزموريه، سمحوا لي. السلام عليكم اخوتي، انتما كما كتشوفوا قولوا لي كي جاتكم الطاوه.